الشلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد و vlog جديد. اليوم ان شاء الله غادي انتم تشوفوا بعدا الجبال، الطبيعة كي دايره. هذا محمد. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في بلادنا. بلادنا كاملين، مرحبا بكم في البلاد ديالنا. بطبيعة الحال اللي مازال ما زارش رباط الخير ارمو، فيها بزاف ديال الطبيعة رائعة بزاف بزاف، وفيها بزاف ديال العيون وبزاف ديال الجبال. صراحة اللي كيعجبو الطبيعة وكيعجبو السياحة وداكشي يزور، ننصحكم تزوروا مدينة رباط الخير والنواحي ديالها. بطبيعة الحال اليوم غادي لواحد العين فيها مياه غازيه، سميتها عين تيبخباخين. حنا غادي نهبطوا لها دابا بالبيكالات. محمد مسكين بغش واحد البيكالا صغيرة. المهم نخليكم حتى تتبعوا معنا الفيديو، فرجه ممتعة. يا محمد، والله الا الحماقة. اش ما تبانش؟ كتبان كما كتبان. انا غنفراني لك باش تسبقني. يا bye bye اميمه، bye bye. يا طلق لي، طلق لي يدي، سبقتك عاود. بيدالي يا محمد، العقبة جاية. ها دير bye bye. لا حشومه عليك. شوفوا قلبني شحال خلاني دزت مع هاد الطريقة هادي وقال لي لا راه طريق العين. محمد ماشي خدمة هادي يا صاحبي، قول لي داك مزروبه ورانا غادي شاده الحدوره. bye bye. ضرب دابا الدورة واجي. وجا معاك الجبل، جا معاك داك الجبل. تما كاين واحد ثلاثة الغيران كبار. الغيران نطلعوا ليهم. ولا بقى لينا الوقت نوريهم المشاهدين. مشاهدينا الاعزاء مرحبا بكم، وشجعونا عافاكم بشي جيمات وبشي ابونيات وداك الشيء كامل اللي كيدار. عييت والله الا عييت. دابا راه في واحد العقبة بيكالا وليت غير كنجرها، ما نقدرش الصراحة نطلع العقبة بالبيكالا، نمشيو غير على اللوطه ولا على الحدوره. الصراحة قلبني محمد الله العظيم. انا هابطة شاده ديك الطريق، راه لا تبان لكم هادي هابطة. ايوا هو قال لك ميمه رجعي، ها هي الطريق ديال تيبخباخين. فين كيتسنى لهيه، شفتوه قلبني ولا اني غنردها ليه، غنردها ليه بلاتي، بلاتي. شوفوا الطبيعة شحال زوينة. محمد فينا هي باش لا رنب لا والو، جوج ديال الرنب، الرنب ديال الخلا. قال لكم شفت جوج ديال الرنب، علاش ما صورتيهمش؟ اجي نتبادلوا البيكالات. لا لا هادي واقيلا خفيفة على هاديك، كلشي ثقيل. واخ ها الارنبات شتيهم، لقيناهم غير ملي كنا غاديين تبارك الله. بعدا ملي كنا غاديين لتيبخباخين وحنا نلقاهم في الطريقة. ها الاولى، ها الثانية، انا نزومي عليها، ها هي. ها الاخرى. شوفوا منين جينا، راه من مورا داك الجبل، راه منين جينا شي واحد الطريق راه جاية كتبان اللي بانت لكم، راه وسط الجبل، وسط الجبل. هذيك راه كاينه طريق اخرى من موراها منين جينا. وري لهم هاد الجهة اميمه. ها انتم هذا جبل اسمه واحد الكليب كينبح. ها. وصلوا لهم هنايا. ها هي العين، قربنا لها مع الدورة، خليها مفاجاة. هيا. هيا غير هنا، هيا غير هنايا. الصراحة ما مولفينش كنديروا الرياضه، خصنا نرجعوا لطنجه ونبداو نديروا الرياضه. والله الصراحة خصنا العيا. نربيو الصوفه شويه. راه الصنادق ديال العسل راهم. فين هما؟ راهم شتي تحت ديك التاليه. تما الصنادق ديال العسل. وما تحدوا لك اليوم. تحدوا ليا. ايه يا ودي انا فران وقاد الحومه. قربنا ماشي وصلنا. الناس موجودة. شوف محمد الصاك، عرفتي داك الصاك محنو مسكين. قال لك باش نطلعوا العين الماء ديال تيفخ باخين نديوه معانا للبلاد، هاز 5 يطرو، قال لك نديوه معانا للدار. ايوا شوف واحد الفيلا كاين ناس هنايا بناو، هذه هي الفيلا الوحيدة اللي كاينه، وكاينه واحد الدار لهيه صافي قلال الناس اللي مسكنينش بزاف. صافي وصلتي هكاك، شد من عندي بيكال هاك هكاك. شو اميمه، اول حاجة غريبة في هذه العين، ها انت كتلاحظي قبل ما نوصلوا للعين، ها انت شوفوا الارض كتبخبخ، لاحظتوا بحال العافية تحتها اولا ما عرفتش، شفتوا كي كتبخبخ هاد التقابي كامل. ما عرفتش واش غيسمعوا الصوت ديال هاد التبخبيخه ولا لا. غيسمعوه بحال الماء كيغلي. شوف شوف شحال من وحده، شوف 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 الارض كاملة فين ما كان شي ما كتلقاها كتبخبخ. سبحان الله العلي العظيم. انتم راه ملي كيجي هاد الماء شتيه دوك الجبال بجوج، ها انت ها. وربي اللي عالم منين كيجي هاد الماء، يعني المنبع ديالو بالضبط منين الله اعلم، هو دايز من هنا. واخيرا هالمفاجاه، ها علاش ضربنا هاد الطريق كاملة باش نشوفوا التبخبيخه. شوفوا الخير مولانا، الماء كيبخبخ غير بوحدو. ها انتم شوفوا سيطور، شتي الصراحة والله الا شي عجيب غريب سبحان الله. واخا اميمه ضربتي تماره ما مشاتش هكاك وصافي. الصيف كون رحنايا غطسنا رجلينا. انا راه غنغطس رجلي ضروري، غير البركة. حقا وهاد البلاصة هادي، هاد الساقيه هادي، هاد الصاريج، الناس اللي فيهم الكزيمه في اليدين او الرجلين اللي فيهم الحساسية هكا ديال الجلد غير من الفوق، يعني ماشي حساسية داخلية، حساسية ديال برا هكا، كيجيو كيغطسوا يديهم في هاد التراب وهاد الماء وهاد الشيء، ما كتبقاش فيهم نهائيا الكزيمه. سبحان الله العلي العظيم، كداويها بالتجريب. وكل واحد كيجي كيقول لك صافي من اخر مرة عندي هي نهار فاش كنت في تيبخ باخين مشات الكزيمه من يدي او لا من رجلي او لا حتى الحبوب. هاي ومايم انا بسم الله. هاد الماء هذا بحال الماس تماما، يعني فيه مياه غازية. عطشتي ولا؟ ضروري شرب. يلا اغسل يديك وشرب، قول بسم الله. بسم الله ضروري. بسم الله. بان لي اميمه شربتي ايطرو. غيتبلوكا. عرفتي واحد الغاز هنايا، عرفتي كتشمي ديك الريحة قاصحة كتدخل ليك، خصك ديما تشرب من هنا. بحال كوكا. بحال كوكا، قاصح هاد الماء صراحه. ها محمد عمر الماء. الباروك 5 يطرو. وخصو هاد الماء يتسد مزيان، يعني خصو يتسد مزيان. الا خليتيه مفتوح كدوز واحد المهم نهار يومين ما كيبقاش فيه الغاز، لان هذاك الماء فيه الغاز، وهذاك التبقبيق داك الماء اللي كتشوفو كيبقبق هذاك بطبيعة الحال غيكون الغاز، يعني الغاز هكا كيبقبق كيخرج من الارض وكيهز الماء بداك الشكل. اللي بغى يشرب يدير abonner. الى الشلال. الفيديو ديال اليوم نتمنى يعجبكم وتكونوا استمتعتوا به وتكونوا فرحانين وناشطين وماشطين. اليوم صراحة دوزناه رائع وبزاف بزاف بزاف، واخا كليت العصا جرحت مزيان، عرفتي الدم خرج ليا من اللحم ديالي من يدي كاملين، ولكن صراحة فرحانة بزاف وفرحت لان انا اصلا كتعجبني الطبيعة وكتعجبني التماره ديال الطبيعة الصراحة ما بيني وبينكم. المهم نقول لكم دابا بسلامه، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو تعملوا لي j'aime وتخليو لي commentaire، واللي اول مرة كيشوف القناة ما ينساش يدعمني بواحد abonné من عندك، مرحبا بها. غنخليكم دابا مع السلامة.